حبايب قلبي عاملين ايه؟ تعالى اوريكم بناتي عاملين احلى اكل ومفاجأة جميلة ليا، وانا كنت بصورهم وقالوا لي احنا عايزين نتعلم نعمل ازاي الاكل. قلت لهم طب تعالى اوريكم تعملوا طريقة البطاطس ازاي ونعمل الرز. دي التوابل، هما كده ايه، حطوا التوابل بتاعة الرز والتوابل بتاعة البطاطس. طبعا هنعمل زي ما احنا متعودين مع بعض، صينية حراقة وصينية عادية. وادي البطاطس متقشرة ومعانا الرز ومعانا الطماطم وكل حاجة جاهزة معانا، عشان خاطر ايه الحاجه تبقى بالنسبه لهم سهله. انا اللي وضبت الحاجه وانا اللي جهزتها. كده غرام كانت حمرت الشعريه، ان غرام كانت متشجعه وكانت قالت لي يا ماما هصور، وانا قلت لها لا، فرجعت قلت عشان ما تزعلش صورتها، بس كانت هي كده حمرت الشعريه. هتحط بقى التوابل بتاعه الرز، ونحط الرز بتاعنا اهي. هي غرام والله العظيم اللي بتعمل الرز، عشان ايه ما تقوليش لا انت اللي بتحط الرز. بصي التوابل اهي، حاطه ملح ودجاج وكمون وفلفل اسمر، صح يا روما؟ صح. اه. بقول لهم غرام اللي كانت بتعمل الرز. ما انا فعلا كنت بعمل الرز. بص بتقلب اهو الرز بالشعريه وحطت التوابل بتاعته. كده هتفضل تقلب بقى لحد ما لازم تشوحي التوابل مع الرز مع الشعريه، يدمجوا كده مع بعض قبل ما تسقيه والكلام ده. كان احساسك ايه بقى وانت بتعملي الرز؟ جميل. جميل. عشان هم مش معودهم يقفوا قدام البوتاجاز، بس هم ايه، هم اللي اتشجعوا يعني. وقالت لي كده، انا قلت لها انا اقلب مكانك الرز يا غرام، عشان كان برضو الكميه كانت كتيره، وهي ايه كانت لسه مبتدئه. اه تقف وتشوفني انا بعمل ايه، وفي نفس الوقت هتتعلم. كنت لسه اول مرة اقف على البوتاجاز. كده هي وغرام بقى، هي وحنينه يعملوا صينيه البطاطس. بص حطينا بصلايه، انا البصلتين اللي عملناهم هنقسمهم على صينيتين. لازم الزيت يبقى سخن كده معاكي او سمنه اهي. بس حنينه بتتعلم اللي انا ايه، خايفه تطلع وحشه، بس قلت لها غمري هتلاقي الدنيا كويسه. دي كده انا بحط البصل لغرام، غرام برضه هتقف تقلب واحده. كانت خايفه عشان بالطرش الزيت كان بينطور كده، فهم كانوا خايفين. فكذا مره اقول لهم لما تيجوا تعملوا حاجه زي كده ما تخافوش، اقفوا بس خلوا بالكم من النار. كده هتفضي التوابل، والصينيه التانية هنعمل لها التوابل بتاعتها اهي. هم عشان انا معوداهم زي ما انا بعمل التوابل مع البصله، هم برضو يعملوا زيها كده. بس والله العظيم بامانه كانت تسلم ايديهم. دوسوا لايك. دوسولها لايك بقى. آه، انا كريم بيقول لي ايه، ازاي ده، هو ده انت اللي لولا ما انت واقفه لولا ما عمل. قلت له ما ايوه، ما انا لازم يقفوا يتعلموا ويعملوا، بس مش هقول لهم خشوا اعملوا، اقفوا في المطبخ من غير ما اعرفهم الدنيا ماشيه دلوقتي ازاي. فضلوا البطاطس. كده فضت البطاطس اهي، غرام كانت بتقلب، وهنا حنين التانية فضت البطاطس. كانت كتيرة البطاطس في نسيت كده الصينية. تصفي الميه وراحت صفت الميه اهي. على فكره ساعه ما نزلت كده كانت مصفيه الميه شويه، بس هي غسله البطاطس غسله حلو. بصوا هتقلب بقى تقليبه حلوه، عشان يدمج البطاطس مع البصل مع التوابل ويبقى لها طعم حلو. بجد يا جماعة كان طعمها جميل قوي. صوتك واطي وهم مش سامعين. كان طعمها جميل قوي. كانت هم غمروا بصراحه من ساعه ما خدوا الاجازه، وهم عمالين يقولوا لي علمينا احنا عايزين نقف معاكي. فانا بقول لهم ماشي، بس انا بصراحه ما بحبش اغامر في حوار البوتاجاز ده، بقلق شويه. بس هم واحده واحده، انا لسه معايا غرام في سنه رابعه، وقولوا الغرام الف الف مبروك عشان نجحت، وحنين نجحت، واختهم حبيبه الكبيره نجحت. كده يفضلوا بقى، انا قلت لهم يقلبوا شويه لحد البطاطس ما تتشوح مع التوابل والبصل. غرام زي ما انتوا سامعين صوتها كده ونفسها، هي تعبانه قوي والله. كده هنزل بقى بالطماطم، مش هننزل بقى كلها عشان خاطر ايه هنقسمها على لا كده قسموا. كده قسمت ده أنا احنا اللي، قسمناها. ده انا بقى اللي مش مركزه. كده قسمت، خدت غرام شويه في طبق وقسم. هياخدوا بقى شويه ميه عشان خاطر ما ينفعش تسيبها ايوه. ونلم القوطة اللي في الطبق عشان ما يبقاش في حاجة. شفتوا؟ اتعلموا بقى من غرام، المره الجايه غرام اللي هتطلع تدمج معاكم الفيديوهات. هما هي واختها بصراحه بقوا يقفوا يعملوا معايا الاكل وحابين يتعلموا، وانا نفسي ان هم يتعلموا ويبقوا اشطر مني كمان ويعملوا حاجات احسن من اللي انا كنت بعملها.
هنعمل حلو وحادق، وعملنا مع بعض كل حاجة حلوة وكل سنة وانتوا طيبين. داخل علينا رمضان بقى، ويا رب يعيني ويقويني ان قدرت اعمل كل يوم فيديو في رمضان تمام، معرفتش هبقى انزل يوم بعد يوم. بس انا اتأخرت فعلا اليومين دول، كنت تعبانة والعيال تعبانين، فانا اسفة جدا للتأخير. كنا تعبانين أوي. يعني اتأخرت يوم اتأخرت اتنين مش هتفرق، بس انا عارفة بقى، وانتوا تشجعوني بالتعليقات بتاعتكم واللايكات عشان اكبر بيكم كده. بصوا، هيفضلوا بقى يقلبوا، هم مبسوطين على فكرة بتقليب البطاطس، هم فرحانين اصلا ان هم دي كانت اول حاجة يقفوا يعملوها على البوتاجاز. دلوقتي ماما دقتها كان طعمها جامد أوي. فعلا دقتها كانت طعمها حلو، الحراقة دي كانت جميلة جدا، وعملت واحدة مش حراقة عشان حماتي ما بتحبش تاكل الاكل حراق. وأنا كمان كنت تعبانة فمش هينفع أكل من الحراق. بص بص الاتنين عاملين لكم ازاي، بيوريكوا نفسهم احنا اللي كنا واقفين بنعمل. بصوا مبتسمين، اصل هم محجبين ومش عايزين يقلعوا الزعبوط عشان لبسوا الحجاب الحمد لله. كده بقى الرز انا ما كنت سقيته لما غرام شوحته اول مره، عشان انا ايه ما ينفعش اسوي الرز واركنه الا لما الدنيا خلاص خلصت اقوم ساقيه الرز ويستوي براحته. بصوا بصوا شكلها شكل بقى جميل. البطاطس اقسم بالله كانت جامده جدا كطعم وكشكل وكريحه. اللي اول مره يشوف القناه بتاعتنا ينزل يشترك في القناه ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. عشان يوصل لكم عشان يوصل لكم كل جديد. غرام حرفيا مش قادره تتكلم. بصوا نشفت ازاي البطاطس، ما اتحرقتش، هي نشفت عشان احنا مقللين لها الدمعه تمام. بتاعتها. وده الرز اهو، عشان قلت لها اسقي دلوقتي ودوقيه، سقيناه. قالت لي يا ماما ناقص ملح، فانا حبيت اشوف الملح بتاعه احياء مظبوط ولا مش مظبوط. كده لقيته ناقص ملح، وانا حطيت له شويه ملح تاني، عشان لازم برضو اعيد عليهم واشوفهم بيعملوا ايه، ما اتكلش ان هم خلاص خلصوا ان انا يبوظوا الحاجه والكلام ده. كده بدأ الرز يتشرب الرز اهو. والبطاطس كانوا على بعض طعمهم جميل قوي. هم بيعشقوا الرز على البطاطس. بصوا كده، كده خلاص بقى نوطي عليه شويه وخلاص كده هو استوى. وبصوا شكل الاكل الجميل، تحفه تحفه تحفه. بامانه يا غرام انتوا وحنين تسلم ايديكم. تسلم ايدك. بس كريم بيقول لي ما تغامريش معاهم كتير، قلت له لا والله انا مش هغامر معاهم. بص احمد فرحان قوي. انت برضك ساعدتينا. بصوا، ايوه بصوا وفالكوا غرام اهي مش قادرين والله العظيم، غرام خد الدور والحمد ديدو لله. عمال ياكل في الاكل. بصوا باصص لكم ازاي وهو بياكل، يا كلوبه يا ديدو عسوله. يلا مع السلامه يا حبايب قلبي. سلام.